معانا غسالة سامسونج لما بنجيبها على برنامج العصر بتغيب معانا في مرحلة الطرد. في مشكلة معانا في مجموعة الصرف وهوريها لكم قدامكم. المفروض الوصلة دي نازلة من الحلة من فوق، تمام، راحة للترومبة. فعندنا هنا هنفك القفيز وهنشوف ايه اللي جواه. زي ما انتوا واخدين بالكم معايا في حاجات جوه الخرطوم نفسه. زي ما انتوا شايفين معايا الحاجات دي لو كانت وصلت ترومبة كانت وقفتها عن العمل النهائي. كده الخرطوم مفهوش اي حاجة تاني، هنرجعه تاني لمكانه.